مرحبا، الله يعطيكم العافية جميعا. أنا بشكركم على متابعة الفيديوهات والدعم والتعليقات اللي عم تجي. بدي أكمل بنفس السياق اللي كنت عم بحكي فيه بالفيديو الماضي، وبتمنى أيضا تشوفوا في قائمة تشغيل حول حكاية سوريا لحتى نقدر نسقط الحالة الحالية على التاريخ اللي كنت عم بحكي فيه. في عنا ثورة عملناها ضد مستبد قاتل الشعب وناهب لثروات بلاده اسمه بشار الأسد، ونظام محيط فيه. والحمد لله بفضل تضحيات كتير كبيرة للشعب السوري كله قدرنا نوصل لأنه نطرد هذا أو ندفعه للهروب لبرا سوريا. هذا المجرم هرب برا سوريا. الآن نحن قدامنا بناء هاي الدولة من أول جديد، مثل ما كانت دولة حضارية، مثل ما كانت دولة ديمقراطية، مثل ما كانت دولة لكل السوريين. حكيت بفيديوهات سابقة كيف اشتغل هذا النظام المجرم على إفساد المجتمع ودفعه نحو الاقتتال البيني، دفعه نحو شروخ مجتمعية كتير كبيرة. لأن نحن بدنا نعالج تبعات 50 سنة وأكيد ما بتخلصوا بيوم وليلة، بدنا وقت. كتير مهم إنه ما بس نعتمد. أنا حكيت بفيديو على الأخلاق وأخلاق المجتمع السوري كيف لازم يكون، لكن أيضا بدي أحكي بمرة تانية عن موضوع المصلحة. كتير مهم نحن ننتبه لمصلحتنا بعيدا عن المزاودات، بعيدا عن المرجلة اللي احنا قريناها وشفناها بمسلسلات شامية، باب الحارة وأبو شهاب والله حيه وبدنا نعمل بدنا نكسر رؤوس. هذا الحكي ما بيطعم خبز. نحن تحت الصفر بكل ما تعنيه الكلمة من معنى. تحت الصفر، تحت الصفر. عقوبات، حصار، دمار، مصاري ما في بالبنك لا تدفع رواتب موظفين. برجع بقول نحن مثلا بحمص شو عنا انتاج، نحن شو عنا اقتصاد؟ عنا 4-5 معامل فيها موظفين، وعنا دوائر حكومية فيها موظفين. هدول الموظفين إذا ما أخذوا رواتب شلون بدهم يشتروا من التجار من السوق؟ شلون بدهم يشتروا أكل وشرب وثياب؟ وشلون بتصير في حركة اقتصاد؟ إذن الدولة في عليها حصار، عليها عقوبات نتيجة النظام السابق، عقوبات كتير مختلفة، يعني ما بس هلأ خلال الثورة، عقوبات حتى من قبل الثورة. لحتى نرفع هاي العقوبات الدول عم تتذرع وبدها حجج، بدها حجج عشان تتدخل لتمنع هذا السوري. نحن سوريين، نحن بتعرفوا حالكم لما طلعنا برا سوريا كيف نجحنا بمصر وبتركيا وبأوروبا وبكل مكان كان في سوري. أي مكان يكون فيها شوي بيئة بتساعد على النجاح بتلاقي السوري مبدع. وشفنا كيف أبدعوا، كيف الناس كلها عم تشيد بالسوريين وبأخلاقهم. لا توقعونا بمطب المزاودات الفارغة، بدنا نكسر روس وبدنا نعمل. ما توقعونا بمطب التفرقة اللي عم يحاولوا يدفعونا إلى الدول. نحن ما دولة سنة ولا دولة علوية ولا دولة مسيحية، ولا نحن دولة سنة وأقليات. نحن دولة وطنية لكل المواطنين. إذا ما عملنا هيك الدول بدها تتدخل، بدها تحكي لي حقوق الأقليات ومدري مين، وبدها تصير تتدخل. ب 1860 بلبنان اقتتال بسيط، كان في اقتتال، كان في ثورة على الإقطاعي. ثورة الإقطاعي حولوا لاقتتال مذهبي وطائفي. صارت الدول الكبرى تتدخل مع السلطة العثمانية لتفرق. الموظف اللي تحطه الدولة العثمانية محافظ على منطقة جبل لبنان كانت تتدخل وتقول أنا موافقة وما موافقة. واستمر هذا لحد اليوم. دول راعية للطوائف بلبنان لحد الآن بأي لحظة أنتم مثل شايفين كل فترة عم تتجدد الحرب الأهلية، ما عم يطلعوا من تحت الصفر. بالعراق التقسيمات، أمراء الحرب هن استفادوا، والموظف والناس العاديين عايفين حالهم من الفقر. وشفنا من فترة طلعت ثورة ضدهم. نحن لحتى ننجح لازم ننطلق بعقلية تانية، عقلية الدولة الجديدة، عقلية دولة المواطنة. غير هيك يعني استمرار الدمار، استمرار الفوضى، استمرار الفقر، استمرار الحصار. الاحتقان بيعني اقتتال أهلي. أنا مالي مصلحة يجي واحد قلبه معبى وتجي دولة، أو فقير وتجي دولة ما له مصلحة إنه نحن نكون مستقرين. تدفعوا باتجاه يحطوا له سيارة مفخخة على باب مدرسة من مدارس أطفالنا، ضفر طفل من أطفالنا بروس كل هالحرامية اللي موجودين، حرامية من أمراء الفصائل اللي نحن كلياتنا بنعرفهم وجربناهم بالشمال. فبلا مزاودات فارغة. الأهم إنه نوقف هاي الدولة على إجريها. عم يصير في مزاودات، عم يصير في حكي، عم يدفش باتجاه احتقان. نحن ما عنا
ما بدنا ننتقم من طائفة ولا بدنا ننتقم من مجموعة معينة. نحن بدنا محاسبة المجرمين. محاسبة المجرمين ما أنا اللي قلت ما بدي حاسبون، السلطة القائمة الآن هي قالت ما بدي حاسبون، قالت بدي أعمل عفو، ومن تلوثت إياه بدي ما راح نقدم له محاكمة. أنا قلت بدنا محاسبة مجرمين كلياتهم. اعملوا عدالة انتقالية وجيبون حاسبون. بتمنى هذا الشيء يصير، لأنه هذا الشيء بوقف الدولة على رجليها، بوقف عمليات الاحتقان الموجودة. عم يصير في قتل خارج نطاق الدولة، بفاحل بغيرها من المناطق، في قتل خارج نطاق الدولة، خارج القانون. مهما بررنا، في شاب تم اعتقاله بالطيارة وتم تعذيبه ومات تحت التعذيب. في كتير شيء مهم انه صار، انه الدولة اعترفت وقالت، طلع مدير العلاقات العامة بالمحافظة قال اللي صار بفاحل اني عملية منظمة اجرامية خارج نطاق الدولة هي قتلت العالم. وكتير مهم يطلع بيان من الامن العام بحمص يقول والله تم اعتقاله ومات تحت التعذيب، مات بالسجن. هلا لحد الان ما وصلنا لمصافي الشيء الحقيقي اللي لازم يصير، لكن هي خطوة صح باتجاه صح. أنا لما بتعترف الدولة بتقول في غلط، أنا مبسوط بهذا الشيء. ما واصل للمرحلة اللي بدي اياها، لأنه عم يحطوا هيك معلومات. نحن عنا بالخبر الصحفي لازم تقدم الخبر مثل ما هو، ما لازم تحط معلومات تحاول توجه الخبر. لما بتقول والله هذا كان شبيح، هذا كان عنده سيارة من الحكومة أو من الحزب أو من الأمن أو ما أعطاها ونحن رحنا طلبناها منه، هذا عم تتجه الخبر باتجاه انه لانه يعني مشان تبرر عمليه اللي صار. نحن ما بدنا نبرر، بدنا نقول جريمه جريمه وبدنا نحاسب، مثل ما حكيت السلطه، مثل ما حكيت الدوله، في جريمه صارت بدنا نحاسب. استمرار عمليات المخالفه للقانون، استمرار عمليات والزعرانات على الفيسبوك وغيرها والمزاودات الفاضيه اللي عم تصير رح تعمل احتقان. موظفين عم يتسرحوا على هويه طائفيه او على شيء بيعمل احتقان. هذا الاحتقان بيعملنا مشكلة بالمستقبل. تصريحات متناقضة عم تطلع من السلطة. لحد الآن ما في شيء جدي صار. قالوا لنا بدها تجي بواخر الكهرباء، ما اجت بواخر الكهرباء. تصريح صريح طالع من مدير شخص مختص، يعني مسؤول عن موضوع الكهرباء بسوريا بالإدارة الحكومية الجديدة، عم يقول ما اجت بواخر، نحن جاهزين ولهلا ما اجت، وما في بواخر توليد كهرباء، وما في قطر، ما في مستقبل، ما شايفين بالمستقبل، ما خبرونا ايه بدها تصير. الدولة بتطرح بدها تجيب نفط للناس، ما حد عم يسترجي يتعاون مع الدولة. خيفانين، الشركات خيفانين من عقوبات، طرحت مناقصات بدها نفط، ما حد يسترجع يعطيها نفط، ما حد يسترجع يبيع نفط. خلوا الدولة توقف على رجليها، ساعدوا السلطة الحالية توقف الدولة على رجليها. حاجة مزاودات، حاجة عمليات برا نطاق القانون مشان ما تضر الدولة. ناس عم تحاول كل جهدها تساعد الشعب السوري، ونحن عم نروح نعمل كل شيء مشان نجاكر، يعني ماخذين موضوع مجاكرة. نحن هذا الاحتقان اللي عم نسببه بسبب تصريحاتنا، بسبب حكينا البلطعمي، وبسبب والله نحن دولة السنة، والله بتطلع مظاهرة العلوية على الساحل. طيب ماشي، راحوا العلوية على الساحل، وبعدين شو عملت انت عملت احتقان، انت عملت مشكله. العلويه اللي بالساحل رح يذبحوا السنه اللي بالساحل، والعلوي السنه اللي بالساحل رح يذبحوا العلويه اللي بحمص، ويبعثوا هدول لهون وهون هدول لهون. طيب ماشي، دفشنا باتجاه اقتتال بيني، اقتتال طائفي. الدوله ما بتنحمى بس بالامن والشرطه، الدوله بتنحمى بالمجتمع، اللي بيكون مجتمع سليم هو اللي بيحمي الدوله. اذا دفشنا بهذا الاتجاه الانقسام، وبعدين صارت عندي دوله الساحل، دخلت اسرائيل اخذت الجنوب، صار عندي دوله الجنوب، تركيا أخذت حلب، قسد أخذت الجزيرة السورية. شو بقى عنا؟ شو عنا بقى؟ دمشق ضيعتين، حمص وحما. شو عنا نحن؟ شو عنا لحتى توقف الدولة على رجليها؟ فكر بمصلحتك، فكر كيف بدك طعمي أولادك. بدك تزيد رواتب، ساعد الدولة لتقدر تعمل إنتاج، لحتى تقدر تشتغل، لحتى تزيد الرواتب. الآن وقت ضبط السلاح من كل الناس، الشبيحة، المجرمين، حتى الفصائل اللي ما انضوي تحت الدولي لازم ينضبط، لازم يتخذ سلاحها. الفصائل لازم توقف في مكانها المحدد ضمن المعسكرات العسكرية، ضمن المؤسسات اللي حدد الجيش انه هون لازم توقف. ما بصير تكون بالمدنيين، ما بصير تفوت تعمل عمليات. والله انا بزمانته هذا بهاي الضيعة عمل، ام بروح انتقم. هذا بسبب شرخ، بسبب مشكلة.
تنفيس عن الغضب بهاي الطريقة بيعمل مشكلة. إذا حدا جزء من السلطة مقررة إنه نحن بدنا نعمل مصالحة مع كبار المجرمين حمشوا وغير حمشوا مشان ناخذ من مصرياتهم وندعم الاقتصاد وندعم حالنا، وبنسبح من عمليات تنفيس صغيرة بتصير هون وهون قتل على الهوية خارج النطاق الدولي، يعني هذا الشيء عمل مشكلة وعمل بلا بسوريا وعمل دفشنا باتجاه احتقان وباتجاه اقتتال بيني وباتجاه تقسيم. على الأقل بتتدخل الدول وبتصير كل دولة، وتعرفوا أنتم صراع الدول بصير عنا صراع دول على حسابنا نحن، مثل ما كان أول صراع الدول على حسابنا، إيران وتركيا، إيران وروسيا وتركيا وأمريكا وغيرهم على حساب دمنا السوري. بتمنى الكل يكون يفكر بوعي، يفكر بمصلحته. أتمنى الكل يفكر بوعي ومصلحة أولاده ومصلحته هو، ونحاول نساعد السلطة الحالية بالانتقال نحو الدولي بعيدا عن هاي التصرفات اللي عم تعمل بلد الدولي. شكرا لكم، شكرا لمتابعتكم، بشوفكم فيديوهات تانية.